بون السلام عليكم خاوتي، جيسبر كاع راكم ملاح. اليوم جيناكم في فيديو جديده، بغينا نحلو لا سيري تي دي تاع لا بروميير سيري تي دي في لانفورماتيك. شغل كاع لي جون اللي قراو لونغاج سي سوا جون حابين يقراوها زعما هكا لايك هوبي ولا جون سون اوبليجي باش يقراوها كاع. هذا الفيديو زعما ديستيني بور فو. دونك انا هنا هذه لا بروميير سيدي لا بروميير سيري، وهذا لو بروميي اكزرسيس انا راح نديروه اليوم في هذه لا فيديو. عندك écrivez un programme pensé qui permet de écrire le message salam alaikum à l'écran, lire une variable entière n et une variable réelle x en utilisant une seule instruction, calculer la valeur xn x puissance n en fait et l'afficher à l'écran. genre لهنايا نبداو بالبريمير كاع نبداو الكود تاعي، نبداه من الاول من زيرو، ما نتكلوش ديما على الاي دي اي integrated development environment واللي هو هذا لوجيسيال لي لوجيسيال اللي يجي فيهم زعما الكود اديتور ويجي من تحت الديباجر واللي يجي فيهم البيلد وفيهم كلش. هذا هما الاي دي اي زعما اللي انتريسي هكذا باش يعرف. المهم عندك stdio.h. سي كوا stdio.h؟ stdio.h واللي هي لا بيبيوتيك اللي فيها لا فونكسيون برينت اف وسكان اف هكذا. وعلاش نحتاجوها؟ بون ان فات باش افيشيو دي دوني وباش ندخلو دي دوني لهنا. هادي لان ديجا كتبنا انتيجر مين، ومن بعد فتحنا قوسين، درنا قوسين هادو فارغين، ومن بعد لهنا غلقنا كل شيء. دونك سي كوا لو مين هو زعما بون انت تقدر تخدم دي فونكسيون في لونغاج سي جون نيمبورط كو نوم ابار لو مين. وعلاش؟ باسكو المين هي اللي حتى تيكزيكوتا، هي اللي حتى تافيشي لك لتحت في الديباجر هكذا. دونك نبداو. قال لك كري ان بروغرام كي بيرمي دو كالكيلي بون ديكرير السلام عليكم على l'écran. هاي ليك انا درنا برينت اف والسلام عليكم. كي يقلع لي اللوجيسيال فوالا هاي ليك السلام عليكم. عندك لا دوزيام كيستيون سيتي كوا نهبط اللوجيسيال باردوني-moi. Lire une variable entière n et une variable réelle x en utilisant une seule instruction. genre لهنا باش نديرو لا ليكتور تاع une variable n variable x ديجا il faut les déclarer. لازم نديكلاريو هكذا انتيجر ان وفلوت اكس. لهنا هذه كي تكون انتيجر سي لي نومبر اونتيي، لهنا فلوت لي نومبر ريال اون فيت. لهنا باش ديرهم في ان سول انستركسيون جون سي فاسيل. عندك هذيك دي، ومن بعد دير اسباس، ومن بعد اف، ومن بعد لهنا تحطهم بار اوردر. عندك الاولى ان ودوزيام اكس. وعلاش؟ هادو جوغ لي زادريس اون فيت تاعهم. سكان ديما تحط لادريس، ما تحطهاش نيشان كيما راهي. تحط ابار لهنا في البرينت اف تحط زعما اسم لا فاريابل ديريكت. لان هذه واش معناتها الانستركسيون؟ لهنا راح تقول بلي راح تريسيفي ان فالور في هذه البلاصه، من بعد موراها از جوست ان اسباس تو فا ريسيفي نوتر فالور. هذيك لا فالور رفدها وحطها لهنا في لادريس هذه تاع الان. سكان اف تخدم بلادريس و برينت اف تخدم ديريكت بالاسم بلا نوطاسيون تاع لا فاريابل. هذه لهنا انا حلينا بور لانستون واش كان حاب. قال لك كالكيلي لا فالور دو اكس بويسونس ان لا فيشي سو ليكرون. دونك هذه لازم تفهموا حاجه. هذه كيما هادو تقدر نقولهم لكم ديريكت بلا ما تحسوا تفهموا، باسكو هادو دي شوز سون لو بلي بازيك. لازم شغل تعرف فوالا بور لير ان فاريابل بور افيشي كالكو شوز على ليكرون. دونك ندوزو نخدمو اكس بويسونس ان. يا اخي هذه هنا نخدمو اكس بويسونس ان. دونك انت اون فوا راك دير اكس بويسونس ان، دونك هذه ايكالا واش؟ ايكالا اكس فوا اكس فوا اكس فوا اكس فوا اكس فوا اكس ان فوا. يا اخي دي فوا رانا ماشي دي فوا، اون فوا رانا نحكيو على لي فوا جوغ على المرات. رانا في حاجه يسموها iterations واللي هي ليزيتيراسيون ولا الاعاده. جوغ اشاك فوا راح ندير بون كا اون طونك ان اتر هيومان تي بو با كالكيلي هادي جوغ في اون انستون. ما تقدرش دير هادي بيان سور، هي خدمه تاع الماشينه. بصح الماشينه هذيك شغل تجيها حاجه سامبل وحاجه حلوه كاع كفريط كاطو. دوكا هنايا واش نديرو؟ مادام على بالنا بلي عندنا حاجه فيها حاجه راهي تتعاود، رانا نحسب بلي هذه
ومن بعد هذه زدنا ضربناها في هذه، ومن بعد زدنا ضربناها في هذه ايتترا ايتترا. هكا تمشي الحالة. راح نخدمو باللي بوكل. نبداو بالانيسياليزاسيون تاع لا فاريابل تاعنا، ومن بعد نقولو لا كونديسيون داري، ابري نديرو لي با تاعنا. لهنا رانا نمشيو بأون با، جوغ لهنا باغ اكزومبل إلا كان عندنا دو راح يكون عندنا 3 زيتيراسيون، باسكو علاش من 0 لل 1، من 1 لل 2، من 2 لل 3 هكذا. بصح كون نديرو زعما اي بلس 2 اي ريسوا شو هكذا، اي بلس جوغ ديريكت هكذا من 0 لل 2 عندنا اون ايتيراسيون. جوست باش تفهموا لهنا واش رانا نكتبو. انا واش راح نديرو، نكريو اون فاريابل نسموها ريزولت. هذا فاريابل راح تكون فلوت، وعلاش؟ باسكو ديجا عندنا اكس فلوت، تسمى شو لازم تكون فلوت ريزولت. وهذه الريزولت نحطوها، وعلاش؟ باسكو هذه الريزولت راح نضربوها في الاكس، ومن بعد هذيك اللي تعطيها لنا نزيدو نضربوها في الاكس، ومن بعد نزيدو نضربوها في الاكس في الاكس في الاكس في الاكس. تسمى ايماجينيو لهنا تكون زيرو، ولا تكون اون فالور الياتوار، باسكو كون ما تحطيلوش لا فالور تاعها يمد لك فالور الياتوار. انا نولو راح افيشي لي واحد الحاجه جو ثان الياتوار، مش راح يعطينا بصح الواحد ما يسمن ما يجاوبكش، كيما تحطها له كيما يعطيها لك. هنا واش نقولوا result equals result times x. تسمى لهنا واش قلنا له، لهنا على بروميير ايتيراسيون كي يكون الاي ايكالا 0 result تكون ايكالا 1، تسمى result ايكالا 1 فوا x تاعنا باغ اكزومبل اللي هي 2. في لا دوزيام ايتيراسيون result يولي ايكالا 2، ومن بعد الاخر نزيدو نضربوه في 2 هاي ولات 4، تسمى رانا درنا 2 بويسونس 2 وهي رايحه حتى تولي بويسونس 1. لهنا واش نديرو، قالك افيشي لا ريزولتا سور l'écran، نكتب له x puissance n ايكالا ديريكت، ونكتب هذا لو سين، ودوك نفهمكم واش معناه. جا كتبناه من قبل في ندير هكذا خير في سكان اف. هذا معناه لهنا شغل راك تقول لا فونكسيون هذه كي راح تشغل كي راح تلونسي لو بروغرام تاعك اللوجيسيال تاعك، تقول tu vas recevoir une valeur. هذيك لا فالور elle est de type entier، genre même الا انت مديتها زعما بلا فيرغول، زعما بغيت تعكس الكود اللي كتبته انت، راح يدي غير جوست لا بارتي اونتيير، مش حيدي لا بارتي الاخر لا بارتي ديسيمال ابري لا فيرغول. ولا هنا راح تقول له بلي موراها جوست باسباس راح تريسيفي ان نوتربل فالور. هذيك لا فالور راح تكون دو تيب فلوت واللي هي دو تيب ريال، شوف فيها لا فيرغول وداك الشيء. ما كان لهنا واش قلت له، لهنا هذيك لا فالور البريمير اللي تريسيفيها روح حطها في لادريس تاع الان. جو باغ اكزومبل كيما نقولوا واحد يخدم ديليفري، راح يرفد الباكاج هذاك، وين يروح يحطه في لادريس هذيك اللي مكتوبه في البوكس هذاك تاع الكاستمر ديتيلز. يرفد جو il va pas s'inquiéter شكون هذا وليد منه ما على باليش اللي راح يمد له الباكاج، جوست يحوس يعرف وين يسكن باش يلحق له. كي يلحق له ومن بعد تماك ساهل كي راح يمد له الباكاج تاعو اللي هي لا فالور، لان هذا هو باش تفهموها ابوبري واش معناها لادريس وهذا شكل. بصح لهنا في البرينت اف نديرو سون ادريس. وعلاش؟ باسكو في برينت اف تخدم بلا نوتاسيون، وهذه تخدم بلادريس. جو كون تحط لادريس لهنا سي فري راح تافيشي لك كالكو شوز، راح تافيشي لك لادريس تاعها. يعني اون فري زعما تخيل عندك لا ميموار فيها نقولوا فيها دي بورت، وكل بورت عندها لادريس تاعها. جوستومون انت كي تمد لها تقول لها عطيني لادريس تاع الريزولت، راح تمد لك لادريس تاعها. بصح انت ماشي لو بيت تاعك انا نجبد لادريس تاع الريزولت، راح تحوس على لا فالور تاع الريزولت، او سي بور سا نخدموا بالنوتيشن ماشي الادريس. ولهنا درنا اف. وعلاش؟ باسكو ديكلارينا على باز باللي ريزولت هي فلوت. هذه هي نورمالمون خلطتكم واحد شويه، سمحوا لي بصح كنت عاودوا لا فيديو جيست شويه راح تفهموني. المهم لهنا نكتبوا ديريكت لي فالور تاعنا. واش قلنا؟ عندك لا بريمير فالور اللي هي ان، تسمى نحط 3، ولا دوزيام هي باغ اكزومبل هي اكس، نحطها 2. هذيك خرجت لي اكسبريسونس ان هي 8. كاين اللي ما عجباتوش هذه، قال لك وعلاش كتبناها هذا السلام عليكم يا خويا ونديروا لها هكا ماشي مشكل، هذيك معناتها نيو لاين. دونك يكتب لي السلام عليكم. شوف
هذه الخط راح من تحتها اكتب له 2 لان ندير 5 عليك 25 اكسبوسونس انسي 25. نورمالمون انا ريبوندي للتي دي لهنا برك راه مد لك اكزيكوتي لو بروغرام بور اكس ايكال 5 ترى هادو لهنا راح نتريتيو هادو لي كا. بون هذا لو كا يمشي نورمال باسكو هاوديك نجو نسيوه نمدولو 1 ونمدولو 5 خرجت لي 5. لا انا كون ندير له 0 ماشي حيمشي على بالي بها. الور ماشي حيمشي راه جوست حيتخطى لا بوكل وما حي شو هادي لا بوكل ماشي حتيكزيكيتا. الور حنا واش نقولوا له لهنا الفوق شويه نقولوا if n equals 0 اي عدد بالصفر يا جماعه واش هو ايكال 1 printf x over n is 1. صحيح هكذا. كون جوست نسيوها نديرو 0 ونديرو 3. وي بصح نسيت واحد الحاجه راح نشوف واش عاود درنا. خرجت صحيحه هاو سو ما على باليش. المهم وي سي فري وعلاش خرجت لنا هكذا باسكو انا باش قلت لهم فلوت ريزولت ايكال 1 تسمى انا ما كلها نزيدوها باسكو على باز كي ما يقلعش كاع هذه واش انا واش يدير لي يرجع لي فلوت نو رجع لي هذه ريزولت بصح في الكاتا نيجاتيف ماشي حتمشي. وعلاش راح ترجع لك واحد ثاني. وعلاش ترجع لك واحد باسكو لهنا لا كونديسيون هذه ديجا لي با فيريفي وكي ماش فيريفي الريزولت راح تقعد كيما راهي وكيما تقعد كيما راهي تعطي لك واحد. بصح لهنا فا با تريتي دي كا هذا ولا حبيتو نتريتيه قولوا لي في الكومونتير راح ندير لكم نتريتيوه باسكو علاش لهنا كون نولو تاع نيجاتيف واش نديرو. انا نقول لكم نعطيكم اون ايدي نمدها لكم دوكا. الا كان الان هذاك نيجاتيف واش نحنولو نديرو راح نديرو 1 على اكس مضروبة في 1 على اكس 1 على اكس ويا رايحة. يعني مديت لكم ايدي بون واللي حب يديرو ويبعثوا لي في لي كومونتير نورمال ولا بار ميل ماشي حاجة وانا كوريجيولو. جيسبر في لي كومونتير باش الجماعة كاع يقدروا ديسكوتيو ما بيناتكم وتشوفوها. باسكو علاش نورمالمون راني شافي لهنا في لاسيري تي دي هذه لو شارجي تي دي لا با دوموندي. مي نتوما الا حبيتو لا كوريجي نورمال غادي ندير لكم فيديو جوست باش نطولش عليكم. هذا واش كان اليوم في لاسيري لا فيديو تاعنا. الا حبيتو تشوف فيديوهات بزاف كيما هكذا قولوا لي انا حنزيد نكمل لاسيري تي دي كاع ناخذ بلاي ليست نكمل كاع لاسيري تي دي. جيسبر تكونوا استفدتوا اليوم ونتلاقاو فيديو واحد اخرى. السلام عليكم.